السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لأحبابي المخلصين وجمهوري الجميل على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وعلى تويتر وعلى واتساب. النهاردة هتكلم معاكم على حاجة مهمة جدا. أغلب الناس بتستعملها وأغلب الناس مش بتستعملها، وأغلب الناس تسمع عنها وفي ناس ما تسمعش عنها. وفي ناس بتعرف تتعامل معاها وفي ناس ما تعرفش. احنا النهاردة هنتكلم على البردقوش او البردقوش. البردقوش او البردقوش، الناس طبعا عارفة ان هو يعني البردقوش ده مفيد، بس في ايه بقى تحديدا؟ محدش يعرف. يعني في شوية حاجات كده ساقطة من الناس ومن الرياضيين وكده، زي البردقوش او البردقوش والشوفان والحاجات دي. احنا النهارده هنتكلم على سر من اسرار البردقوش. سر من اسرار ايه؟ البردقوش. البردقوش ده معروف ان هو من الاعشاب طبعا المطهرة. وطبعا فوائده طبعا ان هو ما شاء الله بيزيل رائحة الايه؟ العرق. ولو واحد عنده أرق أو واحدة عندها أرق، ومش عارف ينام أو في تعب أو الكلام ده كله، مفيش نوم، في محاولة كده للنوم، محاولات وبتاع، مفيش نوم بيجي، ده يجلب النوم، يعني يقضي على الأرق وإيه، ويجلب لنا النوم أو النعاس أو الكلام ده. تلاقي نفسك بتسقط كده وعايز تنام اول ما انت ما شاء الله خدت الايه؟ البردكوش. طيب ايه تاني طبعا مفيد؟ يعني بيفيدنا البردكوش ده في ايه تاني؟ طبعا هو بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله، بيعالج الامراض العصبية وخصوصا التشنج. يعني لو حد بيتشنج والكلام ده كله اديته بردقوش او بردقوش، ما شاء الله ما يبقاش فيه لا امراض عصبيه ولا تشنجات ولا الكلام ده، ولا يتشنج ولا الكلام ده. وما شاء الله كمان بيقضي على التقلصات الايه؟ المعويه بانواعها، ومدر للبول وللصفر. يعني مدر للبول وللصفرة، وبيعالج التهاب اللوزتين لو حد عنده اللوز والعياذ بالله. بيعالج اللوز والانتفاخ، وبيعالج طبعا الربو، وبيعالج السعال ونزلات البرد والزكام. يعني احنا داخلين طبعا على الشتاء وبدايته ما شاء الله ايه، يعني بداية السقعة والصقيع والكلام. طبعا احنا الجو عندنا جميل جدا في مصر ما شاء الله، والجو كويس، بس في تقلبات شوية. يعني انت ممكن تلبس شتوي تلاقي الجو حر، تلبس صيفي تلاقي الجو ايه؟ ساقع. فانت خليك ثابت في لبسك والكلام ده كله، لا تقعد تخفف ولا تعرق وتتعرض للهواء وتتعرض للتيارات الهوائية والبرد والكلام ده كله، فيحصل بقى نزلات البرد يعني. انما خليك ثابت، شتيت خلاص، ما تخففش بقى خلاص. بتلعب رياضة بتاعتك، انت خدت الشاور بتاعك والكلام ده كله، ظبطت نفسك وبتروح انت. لو انت بتاخد شاور ساخن مثلا، يعني انا احبذ ان انت تاخد شاور ساقع ومرصرص، فتمشي بقى كده زي ما كنا في الجيش كده، ناخد الشاور. انا مش عايز طبعا يعني اخرج بره الموضوع. يعني اقصد اما تاخد الشاور الساقع، ما شاء الله لو الدنيا بتنزل تلج زي ما كنا في الجيش، الناس بترتعد وتحت الحفا والبطاطين،
واحنا عادي ايه الناس دي اللي مستغطية ومتلكفتة ومتكلفتة، ها، ومترصرص وبتقفقف وبتاع وبتترعش وبتاع. فالدش الساقع ده بينشط الجسم ومسارات العصبية ومسارات الطاقة. يعني الدش الساقع ده جميل جدا يعني، وهشرحه بعدين يعني. بس احنا دلوقتي في بنتكلم على الموضوع اللي هو ايه البردقوش، فخلينا في البردقوش عشان ما نتوهش. عفوا. خلينا نتكلم في البردقوش، وبعد كده نبقى يعني نبقى نخش بقى على الشاور الساقع والكلام ده كله، والماء والماء الساخن والماء الدافئ والماء المثلج والتلج والكلام ده كله. هنشرحه يعني هنشرحه. خلينا بس نتكلم النهارده على الايه، على البردقوش. يعني النهارده الاحتفاليه على البردقوش عشان احنا داخلين على شتاء، وشتاء قارس وبتاع. فالبردقوش هو شغلنا كله الايام الجايه بردقوش. طبعا انا اما بشرح حاجه، انا ما بجيبش حاجه انا مش بتعامل بيها وباجي اشرح. فائد الشيء لا يعطيه. انت تلاقي مثلا عندي برطمان، عندي حاجه، عندي علبة حاطط فيها الحاجة دي، عندي برطمانات زجاجية حاطط فيها، عندي حاجات كده علب يعني زي سكرية أو زي بتاع، مكتوب عليها دي شوجر، ده سولت، ده ملح، ده مش عارف ايه، ده ايه. يعني العربي بقى بالانجليزي، كل حاجة فيها معلقتها الخاصة والكلام ده. والله بتعامل مع الحاجات دي كلها. ممكن اكسل شوية، بس الحاجة موجودة، واول ما بيجي دماغي على طول فيها بعملها. فانت داخل على شتاء. الشتاء ده ايه؟ يعني مش كل واحد مثلا دلوقتي واحد فلان مات، كل اليوتيوب يكتب على الراجل اللي مات ده، حاجة غريبة الشكل يعني، وكله يقلد وكله يعمل وكده. انا ما بقلدش حد خالص والله. يعني شغل التقليد والمسخ والكلام ده كله انا ما بحبش الكلام ده. يعني انا مش بقول ان انا احسن من الناس، لا، انا اقل الناس، بس انا ما بقلدش حد. انا ليا سكة كده من صغري ماشي فيها، وما بقلدش حد خالص. عندي موهبة التقليد الصوتي، عندي موهبة التقليد الصوتي، انت تحكمه بقى. ولكن ما بقلدش حد، لا في طريقة كلامه، ولا في طريقة لبسه، ولا بيقول ايه واعمل زيه. لا لا، انا ليا نمط كده خاص بتعامل بيه. ما بحبش ان انا ابقى نسخة من حد ولا كربون ولا الكلام ده. كل واحد ليه كاركتر خاص بيه كده، ربنا منن عليه. كل واحد مخلوق في هذه الدنيا ومخلوقات الله. كل واحد ربنا مديله يعني مديله يعني موهبته، ومديله ال 24 قيراط، ال 24 قيراط يعني بتوعه. كل واخد ال 24 قيراط، محدش مظلوم، كله ربنا انعم عليه، وكله واخد حقه تالت ومتلت. ونعم، نعم ربنا علينا كبيرة، نحمد الله ونشكر فضل. فربنا أنعم علينا بحاجات كتير. وحتى لو تلاقي حد فقد حاجة، تلاقي ربنا عوضه بحاجات تانية كتير. يعني مفيش حد إنسان كامل، يعني على وجه الأرض مفيش حد إنسان كامل. يعني كله واخد ال 24 قيراط بتوعه، بس برضه مفيش حد كامل. يعني تلاقي ده عنده أموال جامدة وكل حاجة، تلاقيه مش مبسوط، تلاقيه مريض، تلاقي عيل عاق، تلاقي يعني حاجات كده. فما حدش فينا يعني الكمال لله وحده يعني. بس النهارده انا مش عايز اخرج بره الموضوع، يعني ابقى اخلي فيديوهات، كل فيديو على حدة، يعني كل فيديو على حدة. فالنهارده انا بتكلم على الايه، على البردقوش. مش عايز اخرج بره البردقوش يعني.
طبعا انا اللي بيشاهدني ناس كلها حبايبي وكلهم اصدقائي وكلهم احبابي، واللي تلامذتي واللي زملاتي واللي زملائي يعني في العمل وفي المهنة وفي النشاط والكلام ده. بس يعني في ناس عارفة ان انا واخد سكة، يعني انت ممكن تبقى صديقي وتبقى مدرب وتبقى بروفيشنال وتبقى راجل عندك اكسبيرينس وراجل كذا. بس يعني يعني انا ما بشتغلش شغلك، يعني انا ما بضاهي، مش داخلين مسابقة مع بعض او احنا منافسة مع بعض. انا راجل واخد سكة تانية خالص، ما ما بقلدش حد. فممكن ناس تبقى ماشية في سكة معينة او السكة اللي انا كنت ماشي فيها وما زال ماشي فيها يعني. بس ممكن ليا يبقى زميل او صديق او اخ او جار او بتاع، هو يبتدي يشاهدني ويبتدي يسمع الكلام اللي انا بقوله والكلام ده كله. في ناس بتجيب ورقة وقلم وتكتب والكلام ده كله. في ناس تعمل داونلود وتنزل الفيديو وتسمعه مرة واثنين وثلاثة. وممكن ناس تحطها بقى تسمع يعني الصوت بس مثلا. يعني ممكن حد مش حاببني بقى بيسمع صوت خلاص مش عايز يشوفني يعني، فيسمع الصوت ياخد المعلومة بتاع بس. او يقول والله ده كانت فعلا ال يعني السكة دي كانت غايبة عننا كتير، او احنا كانت ناقصانا او الكلام ده كله، او فات من عمرنا كتير وما نعرفش حاجات في المعلومات دي، فنبتدي نركز مع الراجل ده وبتاع. وفعلا والله الراجل ده جمع لنا معلومات ومدينا معلومات مفيدة وما ضيعش وقته وعمره هباء ولا الكلام ده كله يعني. لان البداية كانت بدايتي كان بصعوبات، يعني كنت بقابل صعوبات وتحديات وفزلكة وناس مغرورة وناس ما بتحبش الخير. أنا قابلت ناس كتير ما بتحبش الخير لحد، وناس تقعد تضللك مش عايزك تاخد معلومة ولا يكون عندك معلومة ولا تجمع معلومة ولا تستفيد بيها ولا تفيد بيها غيرك. أنا والله عندي إصرار جامد وعزيمة جامدة قوي. طبعا هي مش زي زمان بس موجودة الحمد لله، هو بدليل إن أنا بكلمك وأنا يعني يعني أنا لسه دلوقتي جاي دكتور جاي لي ولسه واخد حقن واخد علاجات واخد الكلام ده، ولكن أصريت إن أنا إن شاء الله أعمل لك الفيديو أو أعمل لكم الفيديو والكلام ده كله. فبتحدى نفسي وبتحدى الوقت وبتحدى الألم وبتحدى الكلام ده كله. ويعني ما ببخلش على حد بمعلومة يعني. أي معلومة عندي أقسم بالله العلي العظيم أنا ما ببخل على أي حد بأي معلومة، حتى لو هي يعني هو شايفها ان هي مش مهمة ليه او الكلام ده كله. والله انا ما ببخل على اي حد باي معلومة يعني. كل الناس عارفاني كويس قوي يعني، ما بضللش حد، ما بكذبش على حد، بكون يعني اي معلومة عندي بديها للناس. يعني انا واخد الموضوع ولا ربح ولا مكسب، ولا انا باخد مكسب من اليوتيوب ولا الكلام ده نهائي والله، ولا الكلام ده. الموضوع بالنسبة لي إن هي صدقة جارية وعلم ينتفع بيه، وأنا راجل حاسس إن أنا بودع الدنيا. فبختم بختم حياتي بحاجة كويسة عشان ما يبقاش عندي معلومات ببخل بيها على الناس أو أحجبها عن الناس أو أعمل حجاب بينها وبين الناس. ده أدي الموضوع كله. أنا كنت بنزل في الجرايد والمجلات وما كنتش بتقاضى أي أجور عن الحاجات دي. ففي حاجات كده انا ما باخدش فيها اي حاجه، يعني ما باخدش فيها اشتراكات. يعني ما باخدش اي اشتراكات. لو حد جالي علاج طبيعي انا ما باخدش منه فلوس نهائي. ان شاء الله يكون راكب طياره مش احدث موديل سياره، لا طياره بقى بيطير كده بطياره ما باخدش منه فلوس. ده عهد واخده بينه وبين الله، ان لو حد جاي تعبان وبيعمل علاج طبيعي انا ما باخدش منه فلوس. انا قعدت اكثر من 5 سنوات بعمل حجامة مجانا. كل الناس كل الناس والله العظيم انا لو بجمع ناس بالفيديوهات كده يتكلموا
هتلاقي رجالة وستات كتير جدا. ولو عملت ستات بيبقى فيه محرم، يعني بيبقى معايا محرم، زوجها او اخواتها او اولادها او الكلام ده كله، او بيبقوا العيلة قاعدين وانا شغال. وبتغطي المكان بس على مساحة الكاس بس، اللي هو حجم الفوهة بتاعت الكوب أو الكوباية والكلام ده كله. وببقى مغطيه كمان، يعني ده اللي بيتكشف يعني. بس آه يعني فما كنتش بقى 5 سنين أو أكتر من يجي 10 سنين كمان ما باخدش أي أي أموال ولا أي أجر على الحاجة دي يعني. والعلاج الطبيعي ما زال لحد يومنا هذا أنا ما باخدش أي أجر عليه. فبرضو ما أنا كنت أكتب أي حاجة في جريدة أو مجلة، أقسم بالله العلي العظيم ما كنت باخد فلوس. بس ممكن يبقى الموضوع إن مثلا إيه، هنجدد لك كارنيه، هنعمل لك مش عارف إيه، بيبقى الموضوع بيبقى كده يعني، من باب المجاملة ومن باب يعني إرضاء، بيرضيك بقى والكلام ده كله أو بتاع، او لا والله نوصلك المكان اللي انت رايحه، يعني بيبقى حاجه كده مثلا. انما تقاضى اموال ودي بكام ودي بكام والكلام ده كله، لا لا، عمر ما كان حد يعرف عني الكلام ده. وقعدت سنين طويله ضرب كونغ فو مجانا، وعندي تلامذه كتير تشهد بكده. كمال اجسام وكونغ فو الكلام ده، انا كنتش باخد اجر يعني. أنا مش كل حاجه الفلوس يعني، مش كل حاجه الفلوس، مش مش دي مش اهم حاجه يعني. يعني دي مش غايه يعني، مش غايه يعني، مش غاية. نيجي بقى لنقطة البردكوش عشان محدش ايه ينسى يعني. احنا قلنا طبعا ان البردكوش ده بيعالج الامراض العصبية والتشنج، وبيقضي طبعا على التقلصات المعوية بانواعها، ومضر للايه للصفرة، ومضر للبول، وبيعالج التهاب اللوزتين او اللوزتين، حد عنده اللوز ولا الكلام ده كله، وبيعالج الانتفاخ، وبيعالج طبعا الربو والسعال والبرد، يعني نزلات البرد والزكام والكلام ده كله بتاع. ما تلاقيش بقى الناس ماشيه بكلينكس ومناديل وعماله رشح وعماله بتاع والكلام ده كله. لو خد بردكوش ما ان شاء الله يعني، ده صديق الاسره يعني، البردكوش ده صديق الاسره يعني. يعني ده المفروض ان احنا ما نسيبوش ابدا في بيتنا يعني، ده يبقى موجود في المطبخ ده. يعني مش انت عمال تهتم بالشاي والقهوة والكلام ده كله بتاع، ده تهتم بيه تديله اهتمامك يكون محض اهتمام. طبعا يعني صيف شتاء، بس هو الاكتر شتاء يعني. فانت تركز عليه قوي في الشتاء، ايام طبعا اللي احنا فيها دي واللي داخلين عليها كمان هتبقى شتاء وامطار والكلام ده كله. احنا شفنا في البداية خالص كانت سيول ومش في وقتها، فما تضمنش برضو الجو يبقى ايه. فانت عليكوا على البردكوش. طبعا هو خافض للدم، لضغط الدم. يعني لو واحد ضغط بتاعه عالي قوي، خد بردكوش ينزل لك الضغط يعني. يعني زي الكركديه، ما بتجيبه وتنقعه، مش تغليه وتحطه او تغليه وتسيبه يبرد وبعد كده تسقعه. الطرق دي مش صحيحة. تجيب الكركديه تنقعه، سيبه تنقعه في التلاجة عشان ما يحمضش، سيبه بره بيحمض، تنقعه تصفيه تاني يوم. ممكن تنقعه وتسكره، تحط له السكر بتاعه وتصفيه بقى تاني يوم تشربه بقى كده، بينزل الضغط. احنا دلوقتي على البردكوش بقى، ده بينزل الضغط. حد عنده الضغط عالي والكلام ده كله، ده ينزله. حقيقة أنا كنت مريض ضغط، يعني حقيقي أنا مريض ضغط، ودخلت في علاج الضغط حقيقي. حقيقة أنا ما كنتش بعاني من أي حاجة خالص، ولا أي حاجة خالص نهائي، اللهم لك الحمد والشكر. الرقدة طبعا انا رقدتها دي يعني، فتحت بقى تعب بقى، انت بتاكل مفيش هضم، بتاكل قيء للاكل، تاكل مفيش هضم، ما بتحركش، ما عملش رياضه في الكلام ده. فطبعا هتلاقي بقى الدنيا ما تتظبطش بقى يعني. الجسم ده بتاعي واخد على الحركه والرياضه والنشاط والبتاع، فالضغط بقى
فوجئت لقيت عندي الضغط عالي قوي قوي قوي. يعني الدكتور يجي: ايه ده، ايه ده، انت ولا حتى عامل مجهود ولا بتاع، ايه ده؟ والله العظيم بفضل الله عز وجل انا شط الادويه الضغط دي خالص نهائي، لان انا لقيت نفسي ان انا بتعب منها خالص، يعني بتتعبني وبضايق خلقي والكلام ده كله. انا ما بستريحش عليها، مش واخد على العلاجات ولا الكلام ده. فليه اخد علاجات وابقى حبايه الصبح وحبايه بالليل، وخد دي تحت اللسان وخد دي مش عارف تحت ايه، وانا برضه يتقال لي الكلام ده. هو محدش كبير على المرض ولا حاجه، انا بهزر معاكم يعني. بس قلت لا، انا اشتغل طبيعي. توم، كركديه، بردقوش، وحاجات كتير اقولها لكم، اسرار كتير. والله الذي لا اله الا هو الادويه اللي انا بتاعت الضغط والحاجات دي كلها، انا بفضل الله عز وجل مش محتاجها منا من ربنا سبحانه وتعالى. فانا لما باجي حد مريض اقول له ادي الادويه بتاعتي ايه، لو انت عايز تاخد الحاجات الطبيعيه اللي انا باخدها ما فيش مشكله. ما التوم برضو السوم او التوم نزل الضغط. عايز تتعامل طبيعي او تتعاملوا طبيعي اهلا وسهلا. عايزين الادويه دي، الادويه خدوها ايه، كلها شنطه علاجات. مش عايز ولا ادويه ولا الكلام ده. فانت عندك بحر من العلوم، بحر من العلوم لازم تستفيد بيها. انما تعبان وخد دي ولازم تمشي على ده ولازم تمشي على ده، وتلاقي نفسك داخل في الخية بقى، كل الساعة كذا والساعة كذا والبتاعة، وماشي بشنطة العلاج، وماشي بقى خد دي وخد دي، ودي تحت اللسان ودي فوق اللسان ودي مش عارف ايه. لا لا لا، استغنى عن الكلام ده كله، اشتغل طبيعي وبفضل الله اشتغل. وبلاش الاكلات اللي هي الحادقة قوي مش عارف ايه والكلام ده. يعني انا كنت بضعف قوي قدام المش وقدام الجبنة القديمة الكلام ده كله، وبشغل دماغي كده ازاي اكلها، وازاي اجيب لها جبنة رومي مبشورة، وازاي ان انا اجيب لها طحينة السمسم احطها، وازاي اجيب زيت الزيتون، وازاي اجيب البصل واقطعه حتت صغيرة قوي او ابشره، واجيب بقى قوطة واحطها، واجيب خيار واحطه، واجيب بقدونس واجيب شبت واحطه، واجيب مش عارف ايه، واقعد افكر ازاي اكل الكلام ده كله. طبعا الاكلات دي كلها جميله وخطيره، انت بتبقى مش عايز تقوم من عليها، لما مش عايز تاكل تاكل. اجيب عيش فينو بسمسم سخن، الفينو اللي هو البلدي، مش الفينو الآلي، مش اللي هو عامل زي الشومه ده بعد تسيبه 5 دقايق تلاقيه عامل زي الحطب ونشف. لا لا، هو الفينو البلدي بقى، اللي هو تلاقيه ابيض ده وجميل وعليه السمسم وعليه الكلام ده، يطلع سخن بقى وجميل وبتاع. تلاقي اللي مش عايز ياكل ياكل. فانا ابتعدت عن بعض العادات الخطأ اللي هي المفروض بقى، انا عرفت ان انا مريض ضغط، فما اروحش بقى بايديا للحاجات اللي هي بترفع الضغط واحش فيها. انا ممكن اكل، وكلتها اول امبارح الحقيقه يعني. كان عندي علبه كده، لا كلتها امبارح مش اول امبارح. عندي علبه كده وبتاع وريحه نفاذه، يعني بقاله 3 سنين عندي، مقفول ومحكم والكلام ده كله، واخد سنة شطة والكلام ده كله عشان ما يجيلوش ولا دود ولا الكلام ده كله. يعني الشطة والحاجات دي ما تخليش. طلع طبعا ريحة قوية جدا ونفاذة وشديدة. تيجي مديله واحدة زبادي، واحدة زبادي بلدي. حطيت واحدة زبادي بلدي طازة حطيتها عليه، تكسر الحدوقية الجامدة قوي. وقمت متناول المش دوت والكلام ده كله. حطيت زيت الزيتون والخضرة والقوطة والخيار والبصل والكلام ده كله، والبقدونس والشبت مش عارف ايه، وزيت الزيتون مش عارف. كلت منه جامد قوي. فما حسيتش الصراحة ان الدنيا بتلف بيا ولا حالات الضغط ولا الكلام ده، لان انت حاجة قليلة ومش كتير بقى وتقعد تشبع جامد قوي وتقعد بقى كل يوم تاخدها والكلام ده. ولكن انا خفيت الملح الكتير والمخللات الكتير والطرش الكتير والمش عارف ايه الكتير، كل ده منعته. حاجة تخففي كده، خفافي شوية زيتون، زيتون كلاماتا، زيتون اخضر، زيتون اسود كده من الاخر، شويه قطه مخلله عليهم بقدونس وعليها مش عارف ايه، شويه خيار، شويه بتاع، حاجه كده حلوه ومعموله طازه ومعموله بايديك وبتاع.
معموله مع الخيار كزبره كده ناشفه، شويه شغل كده حلوين. وانا بعد كده اعلمكم طريقه التخليل والكلام ده كله. دي حاجات انا متعلمها من والدي رحمه الله عليه، لان والدي برضو كان عمل معمل للمخللات، بجانب ان احنا كان عندنا قسم للكلام ده في المحلات بتاعتنا في السيده زينب والكلام ده. فدي شغل احتراف من والدي ووالدتي رحمة الله عليهم الاثنين. فأعلمكم وأقول لكم على الطرق دي إن شاء الله يعني. معلش أنا خرجت بره الموضوع، ولكن كله في إطار برضو البردقوش طبعا يعني. طبعا احنا اتكلمنا في ان لا، ان هو بيخفض ضغط الدم الايه البردقوش. وطارد طبعا للبلغم، حد بيدخن او مدخنين بقى، كل انواع بقى التدخين. ده البردقوش، راجل او ست او الكلام ده كله، او شباب او بنات، هو البردقوش. طارد طبعا بالبلغم، بيطرد البلغ واكتر من اي حاجه. هو البردقوش ده اكتر من اي حاجه بيطرد البلغم. وطبعا بيدر الطمس عند السيدات، يعني بيدر الطمس عند السيدات، وبيمنع الألم برضه. يعني هو بيدر الطمس وبيمنع الألم. وبيفيد طبعا في ألم المعدة، يعني بيخفف ألم المعدة. حد عنده وجع جامد في معدته والكلام ده كله، أو بتاع حاسس بنقح، مغص، بشواكيش وسكاكين زي ما بنقول كده في بطنه، يعني من الألم، شدة الألم، ياخد الإيه البردقوش. شوفوا وشكم على خير. وتحياتي لحضراتكم، وآسف جدا على الإطالة والخروج عن النص. ولكن تلاقيني زي ما بقى أنا على البث المباشر على الفيسبوك أو الكلام ده كله، فبتلاقيني برضو بتكلم وبهزر مع الناس واروح طالع موضوع كده. ولكن بيبقى في صميم برضو. يعني احنا ما بنتكلم في البردقوش، بنتكلم في ضغط الدم، بتلاقينا بقى نتكلم في ان انا برضو كنت مريض ضغط وباخد علاج، رميت العلاج ودخلت على الايه، على الحاجات الطبيعية، وبقيت استعمل الحاجات الطبيعية. فالحاجات الطبيعية دي اهي بتبين لك ان قد ايه انا رميت الشنط العلاج دي. شنط، والله العظيم شنط علاج، يعني مستنزفة بند جامد من المال من عندي للعلاجات. كل ده، ما طبعا انا كنت راقد بقى، فده الادويه، اروح يا ابني هات الروجيتا دي، روح يا ابني هات الروجيتا دي، روح اللاعب هات الروجيتا دي. لعيبه عندي شغاله، رايح الصيدليه في وشي على طول، في وش الجيم، رايحين جايين رايحين جايين. فما بقدرش بقى اقوم ولا اعمل، فمستسلم. فلما ابتديت ان انا شويه اهو اقوم، ابتديت بقى ان انا ايه، ها، كاتل جنبي، اعمل اغلي صب حط، ها، قلب دوب حط حل بعسل، اعمل مش عارف ايه، خد بقى الكركديه، انقع تلج حط سوي بتاع، اشرب، خلاص مفيش ضغط. طيب يبقى اي حاجة عندي من خبرة حتى لو كانت بسيطة قد كده، والله اللي عنده معلومة وما بيخلش بقى على خيره على غيره، يعني واحد عنده معلومة قد كده ما بيخلش بقى على غيره، ربنا يأجره خير يعني. وربنا يجزيكم ويجزينا كل خير، وشوفوا وشكم على خير. وأرجو إن أنا ما أكونش أثقلت على حضراتكم. وإلى فيديو آخر جديد يكون حاجة مفيدة لكل أحبابي وأبطالنا الرياضيين والمدربين، أصدقائي وأحبابي وتلامذتي وكل المعجبين وكل الناس المتابعين معايا والمشاهدين على اليوتيوب وعلى الفيسبوك، أحبابي كلهم المخلصين. شوفوا وشكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، مش تتفرجوا كده وخلاص. عايز الصباع ده على طول، الصباع تعملها بقى بالإبهام بالسبابة، أنا عاوز لايك. وتعملوا برضو اشتراك في الايه، في القناة، تبقوا من أوائل الناس كده اللي هي معايا على اليوتيوب، عشان نستمر. وإن شاء الله هنستمر طول ما إن شاء الله في حياة.
إن شاء الله في استمرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.